السلام عليكم الحدقات. اليوم غنحضر معكم تحلية سهلة وبسيطة. في كاسرونه غادي نخوي نص لتر ديال الحليب وغنوضعوه فوق النار. غادي ندوز نصايب ال flan ديالي. غناخذ sachet flan vanille مع ملعقة كبيرة من السكر وقليل من الحليب وغنحركهم جيدا، وغادي نضيفهم على الحليب اللي حطيته فوق النار. من بعد غادي نستمر في التحريك حتى طلع معاه الغليه. من بعد غادي نفرغ ال flan ديالي في الكؤوس. بالنسبة لي انا استعملت flan vanille، يمكن لكم تستعملوا اي نكهة بغيتو. ودابا غادي ندوزو نصايبو الطبقة الثانية اللي هي عبارة عن salade fruits. فخديت هنا كيوي، تفاح، fraise و mangue، قطعتهم مربعات صغيرة وضفت القليل من ال blueberry. غنوضعهم في اناء وغنضيف عليهم عصير برتقالة وغنخلط الكل جيدا، وغادي نضيفهم كطبقه ثانية. فيمكن لكم تستعملوا اي نوع من الفواكه متوفر عندكم، ماشي بالضرورة تستعملوا نفس الفواكه اللي استعملت. من بعد ما بردت لينا الطبقة ديال ال flan غادي ندوزو نضيفو الطبقة ديال salade fruits، وهكذا كتكون التحلية ديالنا وجدت.